السلام عليكم متابعينا ومتابعين قناة التقنيات. وأخيرا بعد عناء طويل توفر ريلز الآيفون جميع نسخ الانستغرام المهكرة من ضمنها هونيستا. طبعا الفضل يعود لا المطور سانيستا ولا المطور هونيستا ولا أي مطور نسخ مهكرة. الفضل يعود مطورين قواعد البيانات للانستغرام الرسميين. طبعا الميزة انضافت الهونيستا بعد مدة تقريبا 4 أشهر إلى 5 أشهر هي نازلة، واليوم يلا ضافوها. فطريقة التفعيل ندخل للإعدادات انستغرام، هذا الخيار مثل ما موضح بالفيديو، نضغط على هاي الدائرة الريفريش للإعدادات. وين السهم؟ هاي راح تحدث لك هاي الإعدادات، يعني إذا أكو إضافات راح تطلع يمك. تحدث من المطور التطبيق هذا هونيستا مربوط بسيرفر أي موقع أو رابط، المطور يتحكم بهذا الرابط، فعن طريقه هو راح يحدث لنا. نضغط يس، العفو يس. بعدها تحدثت عندنا الإعدادات مثل ما جاي تشوفون. هسه أول خيار شنو هو؟ فالنتاين منشن مال عيد الحب مالكم، هالسوالف هاي التعبانة. هذا الديسكارد ديزاين اوف ذا ديسكارد ما اعرف صراحة. هذا الخيار جيم وذ ايموجي، هاي اللعبة بالايموجي بالخاص اللي ضافوها بالايفون قبل مدة نزلوها. برايفسي كانتر اوبشن، هذا الخيار ما يفيدكم، هاي بالاعدادات مجرد خيارات لا تفيد، لا تقدم ولا تأخر. هذا الخيار شنو؟ sending message without sound on channel، ترسل رسالة يعني ما يطلع شعار للمستخدمين انه انت رسلت رسالة بالقناة. لما يدخل لنا انستغرام ويفتح القناة يلا يلقى رسالة. بعدها شنو؟ display open of real by develop، هذا الخيار صراحة ما اعرف شنو يعني، لكن هي خيارات سخيفة مبينة وما لها داعي نهائيا. إذا صدق يريدون يعدون على التطبيق خلي يحسنون السرعة مال التطبيق، لأن التطبيق بعد مدة يصير ثقيل. دايركت ايكون، هاي الشعار يطلع لك ايقونة مال الخاص من ضمن الريلز. شلون يعني؟ هسه راح نوضح لكم. نفعل هذا الخيار ونشوف. هسه هذا الخيار شنو؟ كومنت شير، تظل ضغط على التعليق ضغطة مطولة وبعدها إرسال. نفعل هذا الخيار. voice effect option، هذا الخيار مال الإفكتات أي تأثيرات صوتية بالريلز، ما أعرف صراحة شلون يستخدمونه. هذا شير، هذا الخيار يظهر انه انت جاي تكتب كتابة او المقابل جاي يكتب كتابة جار كتابة، لان قبل كانت فونيستا ما طلع جار كتابة نهائيا. هذا الخيار الجديد لوكيشن، ترسل الموقع بالخاص. بوست انستغرام سيرش، هذا ما اعرف. هسه الخيارات اللي تحتاجونها انتم ياهن، هذا الخيار تحتاجه، العفو. هذا تغير سرعة الريلز، تسويها 2x، يعني تظل ضغط على طرف الشاشة على هذا الطرف او هذا الطرف راح تسرع عندك، تظل ضغطة مطولة يعني
راح يسرع ريلز عندك. هذا الخيار معروف. هذا الخيار 60 ثانية للستوري. وهذا الخيار العفو delete for me. سابقا بالانستغرام جميع النسخ سابقا من تريد تحذف رسالة تحذفها من الطرفين، ماكو خيار الحذف لدي فقط. إذا ملاحظين بالواتساب موجودة الحذف لدي، بالماسنجر موجودة كذلك، بالتليجرام موجودة. فضافوا هذا الخيار انه تحذف رسالة عندك فقط تظل يم الطرف المقابل. نفعل هذا الخيار كذلك. وهذا اعتقد مال الريلز الايفون، ثواني ابحث عنه، اعتقد انا ناسخة هذه صحيح. هذا الخيار مال ريلز الايفون rounding of edit to story ترانسفير ما اعرف شنو. المهم نجرب نفعل هذا الخيار. وهسه نرست التطبيق واجيكم. مع رست التطبيق بصورة صحيحة نشوف نظل ضاغطين على رسالة مثل ما جاي تشوفون، حذف لديك او الغاء الارسال. هاي واحدة. الشغلة الثانية اللي فعلناها الخصوصية والسلامة، هاي الاعدادات اللي مع الهدايا قلت لكم بيها. نضغط على الملف الشخصي الخاص برامز، نضغط على الريلز، نضغط على التعليقات، نضل ضاغطين على التعليق مثل ما جاي تشوفون. طلع لنا خيار مشاركة التعليق اللي هو أول خيار. هاي الثانية. كبر الريلز مثل ما جاي تشوفون. طلع عندنا خيار الخاص بالأعلى بالطرف الشاشة. وأخيرا انتهى. هذا الخيار طلع عندنا. هاي الثانية. بعد ريلز الايفون، نجرب ريلز الايفون. اضافة الى القصة، حواف ايفون مثل ما جاي تشوفون، وتوقيت ايفون مثل ما جاي تشوفون هنا. ولهنا يكون الشرح خلص، ونتمنى تكونون استفاديتوا بهاي الكم